عيب يا شباب، عيب عيب. عيب يا شباب، عيب. عفست البف واجلب الحريم كلها اللي جاي. و يا معلم، يا معلم. يا معلم، نعم. يا شباب، ايمت بدنا نتعلم؟ عيب، حرمة جاية بالليل. ايمت بدنا نتعلم نكون اكابر؟ ايمت؟ صحيح. ايمت نتعلم؟ ايمت؟ يعني دورات محو الأمية شبيهة يعني، ايمت نريد نتعلم احنا يعني؟ لا، عم بقول يعني بترضى، انت بترضى، بترضى على اختك؟ اختك تكون راجعة من شغلها الساعة 4 الصبح يجي حدا يلحق؟ ما بترضى. يا شباب، اي والله عيب يا شباب. ارضون اختكم جاي الساعة 4 من حويش القطن. انا حويش قطن؟ انا حويش قطن؟ ايه، ينزلوها من على العربية. والله العظيم القطن في الارض. اذا اتهموك بالفهم تطلع براءة. تواخذينا يا انسة، بكل حارة الا ما يلتقى كل بيت. العمى في قلبكم، العمى. يا على اللمبة. تعي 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 بركي، تعي تعي. ايش ما في، ايش ما بقى في نخوة؟ اني ايش بقى؟ اني عسكري واجيب بالخبز بدون دور. على لا لا لا، عيب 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 يا شباب، والله عيب. يلا الله يرضى عليكم، عيب. كل واحد. ايش بك ابوي؟ الله يعطيك العافية. يلا عيب، كل واحد لك ابني يا جردون على طولك بدها تطلع عليك، لك ارقدوا لك. ايش هالعالم اللي ما بتستحي هي؟ يا طبيق. الله مشيني بقى، خلصني. اذا مشيكي ايش بك انت الثانية؟ ايش درجتك انا؟ طولي بالك. انت مو ساكنة هون بجارتنا فوق لحالك؟ مو ساكنة لحالك انت؟ ايه لوحدي. لوحدك؟ يا ولي على قلبي، ليش عم تنزلي 4 الصبح؟ الله يسامحك. بدي باكيت كنت. يا ريتني كنت، يا ريتني كنت، يا ريتني اكون نفاضة. نفاضة؟ خذ كب النفاضة على السريع. عيب عيب. ثاني مرة بدك شيء ما بقى تنزلي من اللادا، قولي لي انت. قال لك اعطيني تليفونك وخذي تليفوني، وقت بلزمك شيء دقي لي تليفون، قولي لي نزل لي، طالع لي باكيت، نزل لي. ايش بك انجقمتي؟ ايه فهمت عليكي، لا تخافي ابوي، لا تدقي انت، انت مثلك مثل غيرك، اعملي رنه ونحن بنتخوزق بالفواتير، ما عليك. لا تخافي. ايه سجل عندك الرقم. سجله عندك الرقم. اسجله؟ ايه. تسجيل؟ معك قلم؟ لا. سيفو سيفو سيفو. سيفو سيفو؟ هي سيفة، ايوه. سيف الرقم لانه هي ابيخ نكتة بالمسرحيه هي سيفو. ايه نعم. هي من النص الاصلي تبع صالح السلتي. ايه. 093 093. ايه بعدين شو شو صار؟ لعما يضرب لك يا جردون، انت موبايلك اطول منك. تاكسي تاكسي طالع؟ لا مو طالع، شكرا. لا تواخذنا، اسأت الظن فيك والله. ماني خبر عم توقف تاكسي. العمى على الفواتير ما في هيك زحمة. عيب، انا بنقلكم الرقم يا شباب خلص. إيه نقلنا نقلنا تا ننجح. ما عرفان الله وين حيطك. 093 093 3 5 3 5 12 14. 3 4. تفضل يلا، ايش بدك بطال عليك؟ روحي بالسلامة، لا بقى تجي هيك بالليل يا معلم. با ايش بدي اقول؟ ايش بدي، ايش في؟ بقول يعني هلا انت لازمك الدخان؟ اطالع لك الباكيت؟ كيف بدك تطالع الباكيت يعني؟ يعني هلا اطلع بعطيك الباكيت ويعني منبل هيك يعني بدك تطلع وتعطيني الباكيت؟ لا هدول بلاهم هدول. شلون؟ لا اشبك اشبك، بدها مصاري. شلون؟ بدها مصاري، اشبك. يا خبرة لا تواخذنا في عليك، لا تواخذينا، نحن ما من الخلق يعني مصاري ما مصاري، انا الفرنك بقلع عيني، ايش شو مصاري ما مصاري؟ بدك هدايا بعطيك هدايا، بعطيك الموبايل مبدئيا. بتعطيني الموبايل؟ والله بعطيك. هلا بتعطيني اياه؟ والله العظيم بعطيك اياه. يا اعطيني اياه. سجلي 094. ضحكنا عليه، ضحكنا عليه، ضحكنا عليه. عيب يا شباب، عيب.